قلت اللي ما قالتهوش امي ليا واللي عاشت عمرها تخبيه عليا. امي مش محتاجه حاجه، لا لكلامي ولا الهديه. علمتني حاجات كتيره بالسنين مش بالدراسه، بالوراثه اللي علم فيها علم برضه فيا. اللي ما قالتهوش امي ليا شيء تعبني، ليها رب وعن رضاها هيحاسبني، وده حسابه مش شويه. هي كانت عامله حساب اللحظه دي، اما انا يا للاسف كنت من الناس اللي امنت صدقت في البتاعه اللي احنا عايشين فيها بيسموها دنيا. من لا شيء خلتني واحد، والزمان اهو عدى فيا طفل كنت بعودي ساند على اللي عمره ما مال عليا. الزمن خلاني جاحد والسنين غمت عينيا، هي صدرها كان مخده وطرح قلبها كان موده وطرح قلبي كان قاسيه. اللي ما قالتوش امي ليا انها صبرت عليا، لما عشت سنين في خيرها كبرت ساوتها بغيرها. كان لابد اعمل حسابي، شفتها في طلعه شبابي قيد وخنقه ما كانتش فارقه. انزل امشي اخرج اسرح لما بتأنبني اشوح، كنت ادور وشي اوف. هي ناقصه كمان تقول لي كنت فين ريحتك سجاير ولا صليت النهارده. خش نام الساعه واحده شفت حنيتها ضعف، هي شارية بقلب راضي ودنيا دايرة وكاسها فاضي. كنت بشرب فيه سكرت، ليه مصرة تخنقيني؟ ليه مصرة تخنقيني؟ ياما مش وقت كسبيني، انتهينا خلاص كبرت. اتخذت في سكة تانية، زهقت من لعبك معايا، زهقت من خوفك عليا. من عينين عدت خطايا في جري حوالين الجنينة، وخوفها لما الليل يليل كانت تبص بعين حزينة وكانت تقول لي لسه برضه في عيني عيل. كنت انام عامل حسابي بكرة هصحى الاقيها جنبي، يعني هتروح مني فين؟ بكرة هصالحها وهترضى، بكرة انا طيب خاطرها، بكرة اقول لها كلمتين. بكرة جاب بكرة وبكرة والاسى في القلب راكز. امي ما سمعتش مني طول حياتها اللي عايز. امي في المطبخ كلامها تهف في تخبيط الازايز، كنت سامع صوت جرسنا واما تليفوننا يرن. رد يا ابني مين اللي طالب؟ عمري ما اهتميت بسن. كنت علي صوت الاغاني، كنت ليه دايما اناني؟ كانت تعاتبني بحزن، يا ابني محتاجة لسند، يا ابني محتاجة لسند، أبص شوف الشعر شايب. أيوة بيتي كان لوكندا، عشت فيها واكل وشارب، عمري ما اهتميت بحاجة. أمي تفتح، أمي تقفل، أمي تمسح، أمي تغسل، أمي تطبخ، أمي تغزل، أمي تعمل كل حاجة. من رضاعة لحد وقتي كنت بكبر سنتي سنتي، وهي إحساس الشبع. أمي يا آخر سفينة بابتسامتها الحزينة كانت بتسقيني الدلع. السنين طلبت بقتها، السنين طلبت بقتها، ياللي مش عارفين قيمتها. امي حصلت الوجع، امي قبل النوم بتدعي مش عشانها، كان عشان اللي على التسريحة ده مش دواها، دي حاجات ضايعة ولقيتها، زي سبحتها وحاجتها نضارتها وكل شيء واخد ريحتها، وفي حاجة مخوفاني. ابتدى إحساسي يصحى، السنين على الوش واضحة، رعشة الإيد اللي شالت والكلام ممزوج بكحة. زي شجر عشان تضلل الغصون لازم تميل. اللي ياما قالت لي هم اتملت علشاني هم. الأساس هي ولولاها كان زماني زرعة ميل. أمه بتاخد الدواء بالغصب بمحيل، أمه بتاخد الدواء بالغصب بمحايلة. ياما ليه ظهرك كده؟ ياما ليه ظهرك كده في الهم ليه شايلة؟ رد يا بيت الدعاء، ابنك الأصغر عروقه اتودكت. فاكرة لما كان بيحبي بأربعة؟ فاكرة ضحكه وأغنياته؟ فاكرة دعواتك عشانه؟ النهاردة العمر خانه، ذكرياته وأمنياته، حلمه ألمه سنين حياته، تخلى عنهم فاق. فاق لأول مرة يفهم معنى أم يعني إيه التضحية. ياخدوا عمري كله مني بس آخر أمنية. يا ملاك الموت تمهل، يا ملاك الموت تمهل، للسنة في عينيها عين. سيبها بكرة، سيبها بعد، سيبها أسبوع، سيبها شهر، سيبها عمر، سيبها لسه، سيبها أرجوك سيب لي فرصة. نفسي أسمع تاني يا ابني اللي ما قالتوش أمي ليا، وهو أكتر شيء تعبني إنها كانت عارفة إن في يوم حاسبها أو هتيجي في يوم تسيبها.